جمال يا جمال يا عيدي يا حبيبي، الله الله. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. أحسن الله يفتح عليك. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. نعم يا فنان يا حلاوة ما شاء الله. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. الله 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 الله. نعم نعم الأذان. وأطيعوا الله ورسوله بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال. الله. حلوة. أحسنت. نعم الأداء. قل الأنفال لله والرسول. الله. نعم. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم
أحسن. أحسنت. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. أيوه يا فنان يا فنان، أحسنت. نعم نعم نعم، أحسنت. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. يا الله، أحسنت أحسنت أحسنت، نعم الأداء. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 الله، أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال. الله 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 الله، جميل جميل جميل. قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. الله أحسنت. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله يا جمال. إن كنتم مؤمنين. نعرة تكبير، نعرة تكبير، تاجدار ختم نبوت، عظمت قرآن، عظمت قرآن. سيدي شعبان. إيدي قاري إيدي شعبان صاحب. أحسنت. نعم يا فنان يا فنان. هكذا هكذا. يسألونك عن الأنفال أيوه أيوه. قل الأنفال لله والرسول. يا جمال القرآن. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا جمال يا جمال يا عيدي يا حبيبي الله الله. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. الله يبارك في عمرك، تقرأ فوق الوصف ما شاء الله. الحمد لله، كأن صوتك يصل إلى السماء ونحن نراه. وأطيعوا الله ورسوله يا جمال يا جمال. الله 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 الله. أحسنت أحسنت أحسنت. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم الله يسمي فضل. زادك الله نورا وجمالا. هذا المقام أحق بهذا الأداء. الله يسمي حفاظت فرمایا الله نغري بخزك. آمين آمين آمين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. كمان الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون اللهم اجعل. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. تقرأ طول الليل حبيب قلبي. الله الله الله. إنما
في صوتك. حفظك الله من كل شر. بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك. آمين. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الملك والعظيم سلطانك. ما شاء الله بارك الله فيك وفي لا والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. إذا وفقك الله وفقك الله. سورة الفاتحة وفقك الله. سبحان الله. الله نسمع فيك. يلا كذا. بسم الله الرحمن الحمد لله رب سبحان الله سبحان الله. الله يبارك. إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان الله. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الله. جميل جميل جميل. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله رب العالمين. أحسن. नारे तकबीर, नारे तकबीर, ताजदारे खत्म नबूवत, अज़मत कुरान। غير المغضوب عليهم ولا غير المغضوب عليهم ولا هدى